السلام عليكم أعزائي المتابعين، أهلا وسهلا بكم، حياكم الله. في الفيديو السابق قمت لكم بشرح موقع آدمي فاست وكيفية جمع النقاط من هذا الموقع، ووعدتكم في ذلك الفيديو السابق وأخبرتكم في الفيديو اللاحق سوف أشرح لكم كيفية بيع هذه النقاط وجني الأرباح، وإن شاء الله في هذا الفيديو سوف أوضح لكم بالكامل استكمالا للفيديو السابق الخاص بموقع آدمي فاست. قبل أن نقوم بشرح كيفية بيع النقاط أدعو كل من يشاهد هذا الفيديو أن يشرفني باشتراكه في القناة وأن يضع لايك للفيديو، وحين تفعيل الجرس أن يضعه على الكل في سبيل أن يصلكم إشعار بجميع الفيديوهات التي سوف نقوم برفعها على القناة. أحبائي، الموقع السابق آدمي فاست هذا هو الموقع، وشرحت لكم كيفية جمع النقاط عن هذا الموقع، وكما ترون الآن لدي 1366 نقطة. قمت بجمع هذه النقاط عن طريق ضغط اللايك لهذه الصفحات. بمجرد أن تظهر لي هذه الصفحة كما ترون أحبائي you will get 16.4 لايك بطريقة سهلة وبسيطة. بمجرد أن أضغط على لايك تنبثق لي هذه الصفحة، ثم أضغط على لايك فقط. أنا أضع إعجاب، الآن لدي الإنترنت سيء، ثم بعد ذلك تضغط على كونفيرم وراح يتم إضافة النقاط لديك في هذا القسم. ما دام أنه الآن أنا لم أقوم بالضغط للإعجاب لهذه الصفحة لن تضاف لي هذه النقاط. على كل حال أحباء، أنا قمت بجمع هذه النقاط 1366 نقطة. الآن سوف أشرح لكم كيف يمكن بيع هذه النقاط. يتم بيع هذه النقاط بالطريقة التالية. سوف نتوجه إلى هذا الموقع أحبائي بلاير اب. هذا الموقع بإمكانك أن تقوم بيع النقاط عن طريق هذا الموقع. كيف يكون ذلك؟ هذا هو الموقع عبارة عن مستودع للكثير من الأسواق. على سبيل المثال توجد هنالك الألعاب، وتوجد هنالك مشاهدة الفيديوهات، وتوجد هنالك الكثير من الأمور يقومون ببيعها عن طريق هذا الموقع. هذا الموقع يحصل على زيارات كثيرة شهريا. يمكنك بيع النقاط عن طريق هذا الموقع بطرق سهلة وبسيطة إن شاء الله. حينما تنزل إلى الأسفل سوف ترى الكثير والكثير من الأمور التي يتم بيعها في هذا الموقع، منها المشاهدات اللي خاصة بالمواقع، وأيضا يوجد هنالك المشاهدات اللي خاصة باليوتيوب، ويوجد هنالك بعض الألعاب يمكنك أن تقوم بتحميل هذه الألعاب، وأيضا تقوم بممارسة اللعبة حتى أن تصل مستوى معين في سبيل أن تقبض على المبلغ من المال التي تم وضعه من قبل الناشر. وحينما ننزل الأسفل أحبائي بإمكانك أن تطلع على كافة الأسواق اللي موجودة في هذا القسم. أقول الأسواق لأنه هو من وضع هذا الاسم ماركت بليس. على سبيل المثال سوف أضغط على All Other Games Marketplace. حينما أضغط على هذا القسم سوف تنبثق لي الكثير من الأمور. سوف تنبثق لي هذه الأسواق بالكامل حسب تسلسل الأحرف الأبجدية باللغة الإنجليزية. سوف أضغط على حرف الأف على سبيل المثال، وحينما أضغط على حرف الأف أحبائي سوف تنبثق لي هذه الصفحة التالية. سوف تظهر لي جميع هذه الأسواق اللي خاصة بحرف الأف. مثلا أحبائي سوف أختار الفيسبوك، وحينما أضغط على الفيسبوك سوف تنبثق لي الصفحة التالية. مثلا أحبائي حينما نطلع على هذه التفاصيل اللي خاصة بالقسم الفيسبوك، على سبيل المثال بإمكانك مثلا أنه أنت تريد أن تقوم ببيع اللايكات، أو أنت تريد أن تقوم ببيع المشاركات، أو أنت تريد أن تقوم ببيع أي شيء. على سبيل المثال بإمكانك أن تطلع على هذه المواقع وتختار منها ما شئت. بإمكانك أنت من اختار أي قسم من هذه الأقسام، فيسبوك جروب، فيسبوك لايكس، فيسبوك بيج. على سبيل المثال سوف أختار فيسبوك لايكس. مثلا حينما أدخل على هذا القسم سوف تنبثق لي الصفحة التالية. وحينما تنبثق لي هذه الصفحة أحبائي ننزل إلى الأسفل قليلا لكي نطلع على معلومات هذه الأشخاص. مثلا القسم الأول سيلينج 1000 فيسبوك لايكس. مثلا هذا الشخص في القسم الأول يبيع 1000 لايكس، يبيع 1000 لايكس للصفحة اللي خاصة بالبيج ب$9. وحينما ننزل إلى الأسفل 5000 لايكس للبيج اللي خاص بالفيسبوك $48. وعندك في هذا القسم 10000 لايكس ب$95. في هذا القسم تتم المنافسة بشكل كبير جدا. مثلا عندك ال1000 لايكس ب$8.5، وأيضا هذا الشخص يبيع 100 لايكس ب$9.5. وأيضا لديك هذا الشخص 200 لايك ب$18. هذا الأمر يجب أن يكون تنافسي. يعني مثلا إذا كانت لديك نقاط كثيرة، مثلا على سبيل المثال 50,000 أو 100,000 أو 10,000 500,000 أو مهما كان العدد، في هذا الأمر يجب أن يكون لديك عامل التنافس يعمل في هذا القسم. مثلا إذا وجدت شخص يبيع 200 لايكس ب$18، بإمكانك أن تقوم أنت ببيع 200 لايك
ب$5 أو $3 أو $2، والأمر متاح إليك في سبيل أن يكون عامل التنافسي يعمل بهذا الموقع حتى أنت من يحصل على العدد الأكبر ببيع هذه النقاط. مثلا سوف تسأل الآن كيف يمكن بيع هذه النقاط أحبائي؟ سوف نصعد إلى الأعلى ونضغط على Post New Listing. بمجرد أن نضغط على هذا القسم سوف تنبثق لنا هذه الصفحة. في هذا القسم أحبائي Great Third نقوم بإضافة أي عنوان في هذا القسم. مثلا قمت بتجهيز العنوان، قمت بكتابة سوف أبيع 200 لايك مقابل $2.5 بهذا الشيء. جعلت العامل التنافسي يعمل في هذا القسم وسوف أحصل على الكثير من المبيعات. تمام. أقوم بإضافة هذا العنوان الأول هو عنوان البيع 200 لايك، سوف أقوم ببيعها ب $2.5 أي بمعنى $2.50. أما الجزء الآخر في هذا القسم أحبائي كذلك قمت بكتابة هذا السطر: مرحبا أصدقائي، أنا أبيع 200 لايكس ب $2.5. أقوم بإضافته في هذا القسم لكي أجعل عامل التنافسي شديد بقوة. وحينما أنزل إلى أسفل أحبائي Delivery Time، ما هو الوقت الذي يحصل عليه الشخص المقابل الذي سوف تقوم بإضافة اللايكات إلى البيج الخاص به، مثلا من ساعة إلى 24 ساعة، من ساعة إلى 48، من ساعة إلى 72 ساعة، أو 1 week أو 2 weeks أو 3 weeks، أو بإمكانك أن تقوم بإضافة مثلا 1 month أو 12 month أو يزيد على ذلك. مثلا على سبيل المثال أنا سوف أختار من ساعة إلى 72 ساعة. ثم بعد ذلك أحبائي أقوم بالضغط على فيسبوك لايكس في هذا القسم. ما هو العدد الذي وضعته؟ هو 200 لايكس للبيج، وهذا القسم في الوسط اللي هو باسورد نيدد تجعله فارغا. ثم بعد ذلك أحبائي تنزل إلى الأسفل في هذا القسم Enter Your Price، تقوم بإضافة السعر. سوف أقوم بإضافة السعر أحبائي $2.5. في هذا القسم أحبائي Buy Now Link، سوف تضع اللينك الخاص بك للبيع. تقوم بالضغط على Create a Buy Now Link Here. مجرد أن تقوم بالضغط عليه سوف يولد لك رابط خاص بك. هذا الرابط سوف يكون خاص بك أنت. وبعد ذلك ننزل إلى الأسفل ونضغط على Create Third. مجرد أن نقوم بالضغط عليه ننتظر ثواني في سبيل أن يقوم بتحويلنا إلى الصفحة التالية. وكما ترون أحبائي ظهرت لنا هذه الصفحة. قمت بإضافة 200 لايكس من ساعة إلى 72 ساعة كما ترون أحبائي، وأخبرت ذلك الشخص أنه سوف يحصل على 200 لايكس إلى صفحته مقابل $2.5. بهذا الأمر جعلت العامل التنافسي يعمل. هسه لربما شخص يسأل أين أجد الأموال وكيف يمكن بيع هذه النقاط؟ هنا تكمن المهمة أحبائي. في هذا القسم يمكنك أن تقوم بإضافة الصورة الخاصة بك، وهنا أحبائي Join Today، وعندك البوست المنشورات تظهر في هذا القسم، واللايكس تظهر عندك في هذا القسم، والماي لوكيشن فيو الأشخاص الذين يقومون بزيارة البروفايل اللي خاص بك في هذا القسم. أما الشخص حينما يدخل سوف يضغط على Buy Now وسوف يتصلك رسالة في هذا القسم أحبائي، وبعد ذلك تقوم بالتواصل معه وتطلب منه الرابط البيج الخاص به. فبعد أن يقوم بشراء وتحويل المال سوف يظهر في هذا القسم الكريدتس، أي بمعنى حينما ترى الآن، لو نظرت الآن في هذا القسم سوف ترى 0.0.0، أي بمعنى لا يوجد هنالك رصيد في هذا القسم. أما إذا دخل شخص الآن ووجد هذا الإعلان المتاح حاليا بأنه سوف يحصل على 200 لايكس مقابل $2.5، وقمت بإضافة هذا السعر الذي هو منافس للأسعار الذي وضعوها مقابل 200 لايكس ب$10، أنا وضعت $2.5. بهذه الطريقة أحبائي بعد أن يقوم بشراء 200 لايكس سوف يقوم بتحويل الرصيد إليك، وسوف يترك لك رسالة وأنت من تقوم بالرد عليه، ثم تطلب منه رابط البيج اللي خاص به. حينما يصل إليك رابط البيج الخاص به سوف تعود إلى هذا الموقع AdminFast. أقوم بإعادة التحميل الموقع أحبائي، يطلب مني إعادة تحميل الصفحة الرئيسية. لو فرضنا أنه الآن اتصل بك شخص وطلب منك أنه 200 لايكس، سوف تأتي إلى أين؟ سوف تأتي إلى ماي سايت. تمام. ركز معي عزيزي المتابع بهذا الأمر، ثم تنزل إلى الأسفل وتضغط على آد. في هذا القسم سوف تنبثق لك هذه الصفحة أحبائي، ويظهر لك تايب النوع الفيسبوك لايك، وإذا كنت تقوم بالنشر مثلا على سبيل المثال الإعجاب للفيديو أو لزيارة المواقع أو أي شيء كان، فبإمكانك أن تقوم باختيار من هذه الأقسام: الفيسبوك لايك أو الشير أو الفولو أو البوست لينك أو البوست شير، وأيضا إضافة الأعضاء
وايضا بامكانك ان تقوم بالحصول على اللايكس للانستغرام، وايضا سبسكرايب لليوتيوب والمشاهده، وايضا لايك للفيديو ومشاهده الفيديوهات او متابعه على تويتر. وهذه الاقسام بامكانك ان تطلع عليها بالكامل، واذا كنت راغب بالزيارات الى موقعك. اما الان انا سوف اشرح حول كيفيه الحصول على لايك للبيج لذلك الشخص المعني. مثلا في هذا القسم انا قمت باختيار فيسبوك لايكس، ففي هذا القسم اقوم بكتابه تايتل، اي تايتل كان لا على التعيين. لكن الامر المهم في هذا القسم هو البيج URL. البيج URL هو البيج الخاص بذلك الشخص الذي اشترى منك الخدمة، تقوم بإضافته في هذا القسم، ثم تقوم بإضافة مثلا على سبيل المثال نأتي بهذا العنوان الأول 200 لايكس للفيسبوك مثلا، أقوم بنسخه ثم أعود إلى الموقع وأضعه في قسم التايتل مثلا. وفي هذا القسم يجب أن تقوم بوضع URL أذكر إلى الشخص الذي قمت ببيع الخدمة إليه، ثم في هذا القسم تقوم بالتشغيل على on وأيضا on، أي بمعنى سوف تحصل على 200 لايكس، أقوم بالتغيير 200 لايكس خلال مثلا هنا ديلي كليكس، مثلا يوميا كم تحصل. أنا وضعته لثلاثة أيام وطلبت منه 200 مثلا 75 لايك، أقوم باختيار 75 مقابل كم نقطة. أضع النقاط مثلا كل لايك سوف يحصل عليه مقابل 12 نقطة بهذا الأمر. ثم بعد ذلك تضغط على سيف تشينجز، وحينما يأتي شخص زائر ويضع إعجاب للصفحة سوف يذهب الإعجاب إلى صفحة ذلك الشخص المعني. أتمنى في هذا الفيديو وصلت لكم الفكرة الكاملة حول كيفية بيع النقاط لهذا الموقع، وأتمنى أيضا أن هذا الفيديو قد أنال إعجابكم. في نهاية الفيديو لا يسعني إلا أن أقدم لكم الشكر الجزيل على مشاهدة الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ووضع لايك للفيديو حتى يصل هذا الفيديو إلى أكثر عدد ممكن من المتابعين. أستودعكم على حب الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.